لا اهتم بالتعاليق السلبيه، كنشوفهم بحال سبيطار الحماق. مرحبا بكم في سورينتو. السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. خوتي المغاربه، كنتمنى تكونوا بالف خير. الحمد لله. اليوم الفيديو عبارة عن mini vlog و unboxing، لكن قبل ما نبدا الفيديو بغيت نقول واحد الكلمة كتخص الجيران. الجيران اللي كيدخلوا التعاليق كيشبعوا فيا سبان، تنمر، تهديد، انتقادات، المهم تعاليق سلبية. انا لا اهتم وما كنهتمش وعباد الله، وما كنهتمش بالتعاليق. انا اصلا ما كنقراهمش، غير الا طاحت عيني في شي تعليق وجاوبت عليه. الا لقيتوني ما جاوبتش على شي تعليق عرفوني ما قريتوش. التعاليق اللي كنقراهم يعني ديال المغاربة وداك الشيء كندير لهم قليب like، و الا كان شي واحد عايرني ولا شي حاجة ورشقات ليا بحال هكا راه كنجاوب عليه، ولكن غالبا ما كنقراهمش. انا لا اهتم بالتعاليق السلبية. كون كنت كنهتم بيهم وكون كانوا كيأثروا عليا وكون كنت كنخاف منهم كاع ما نظهر بوجه مكشوف. انا شحال من عام كنظهر بوجه مكشوف لانني ما كنهتمش بداكشي اللي غيقولوا عليا. انا اللي كيهمني هو داكشي اللي كنشوف انا في راسي، كيهموني افكاري، كيهموني افكار المغاربة الاحرار، لانه المنبطحين لا اهتم بهم. عندي كيف الكرغولي كيف المنبطح من الاخر. انا كنهتم بالمغاربه الاحرار وكتهمني بلادي، تراث بلادي، تاريخ بلادي. مفاهمين على هاد القضية. واي حاجة كنحطها في الصفحة ديالي كتكون صحيحه. انا عندي المصداقية، والناس اللي كانوا متبعيني في تيك توك عارفين هاد الشيء. انا هاد السنوات كاملة ما كنحط الخبر حتى كنكون متيقنه منه، وما كنحط الحاجة حتى كنكون عارف المصدر ديالها. انا الا قلت هاد الحاجة مغربية فراه مغربية، قلت هاد الكسوة فاسيه مغربية، كسوه فاسيه مغربية. طيروا، نزلوا، موتوا، حياو، بغيتو كرهتو، ما كيهمنيش. وانا هاد الهضرة قلتها في الفيديو اللي فات، قلت باللي حتى مغربية اللي فيا ما كتسمحش ليا على انني ناخذ تراث ديال بلد اخر وننسبو لبلادي، لانه بكل بساطة انا عندي العقل. انا ما طاش ليا الفريخ بحال شي قوم اللي شافوها كيقول لك ديالهم. انا الحمد لله مازال بعقلي، الحمد لله، الحمد لله سيدي ربي على نعمه العقل. وباش نجيكم من الاخر، انا راه الجيران اللي كيسرقوا، كيزوروا، كيكذبوا ويصدقوا، راه كنشوفهم بحال سبيطار الحماق. الله يحفظنا والله يعافينا. كنشوفهم بحال سبيطار الحماق. بطبيعة الحال انا ما كنعممش، كنهضر على هذه الفئة اللي هي فئة كبيرة، يعني الفئة الكبرى في داك البلد. يعني باش نكون معكم صريحه، الافكار ديال هاد الاشخاص ما كتسوى عندي والو، ما كتسواو عندي والو، وهالعار وما كتسواو عندي والو. غير بقاو تعلقوا، لا اهتم، ما كيهمنيش وما كيضرنيش وما كيأثرش عليا. انا نفسيتي ما كتاثرش، قسما بالله ما كنتاثر. انا بالعكس كنتاثر فاش كنشوف مغربي منبطح، لكن باش انني نشوف كرغولي والله ما كنتاثر، لانه اكتسبت المناعة. ايوا واش غادي نقول لكم، اللي مريض بينا الله يزيدو مرض على مرض. اللهم كثر حسادنا، والمغرب اولا واخيرا، ولا غالب الا الله. ونخليكم مع ال unboxing. نظركم اشنو غادي تكون؟ هذا un cadeau اللي صيفطت ليا البنت اللي بعثت لي اللبسه. اش كتعرفوا على المغربيات؟ الصواب والاداب، كنشكرها بزاف. ايوا عرفتوا اللبسه اشنا هي؟ طبعا البلوزة المغربية ومن لا يعرفها. هاد البلوزة تخيطات في مدينة تاوريرت الشرقية في 1991. زعما الخياطة زوينة بزاف، وحتى نلبسها ان شاء الله وغادي نشوفوها. واش هنا كاينين غير touristes؟ كيكونوا غير touristes هنايا. حنا جينا سورينتو. مرحبا بكم في سورينتو. هاد المدينة عامرة بال touristes، كيجيو لها من كاع دول العالم. علاش؟ لانه جات على الضفة، كاين فيها البحر زوين وسخون شوية. الصهد الصهد الصهد، خصني ناخذ شي عصير، شي panaché، شي زعزع، ما كاينش هنايا، dommage. ماما الماكينة تيجي ناخذ شي مناض. واش بغيتي الماء؟ الصراحة بغيت كوك، لا ما بغيتش كوكا دابا، ماشي وقتها. صافي، واش كفاية ناخذ ديال 26؟ يكفاك، كافي باش تاخدي ديال 26. خصني ناخذ شي حاجة نشربوها. ايوا دابا رحنا هبطنا بكل سهولة، بكل سهولة غادي هابطين. طلعه غنبداو نتشكاو. ايوا جالسين كيديروا ليها في الترميم. زاحتو قدامي، باغا تشدي في اليوتيوب وداخله معايا. سيري اختي، شحال من مرة كنسى كنبقى نتصور في البلايص وما كنصورش راسي، ولكن normalement في les vlogs راه خاص الواحد يبان يسلم عليكم. ايوا حنا رحنا كنحاولوا اننا نولفوا ال vlog. كيعجبني التصوير ولكن ما مولفش انني كنفلوغي. ملي كنبغي نصور كنصور دائما غير البلاصة اللي مشيت ليها، المناظر، المآثير، ولكن باش نبقى نصور في راسي هكا سيلفي ما ولفتش. ولكن بال GoPro والله حتى الراحة احسن من التليفون. برج وزين اختي. يا راه مراية ايمان، راه مراية، شتيها؟ من نيتك؟ اه. زعما نتصوروا هنا. سلام. دابا حنا خصنا نرجعوا لان صاحبتي زربانه، خصها تشد ال train. ايوا فين هي اللي زربانه؟ كتصور تما قدام المرايات وانا كنفكر فيها. يلا انا اللي ماشي زربانه كنفكر فيها وبغيت نطلقوا خلاص، وهي جالسة كتصور واخده لي الراحة ديالها. وتحركي وتزيدي، فهمتي انا دي مالها يا اختي؟ لا تعطلتي راه انت السبب. تبعانا طلعت لتما وما بقيتيش زربانه، ما بقيتيش زربانه، راه باقا لك 20 دقيقة. شوفي فين خصنا نطلعوا، الجميع وصلنا. زعما ما يكونش شي اسانسور هنايا يطلعنا حتى الفوق. كيفاش ما غنتصوروا؟ زيد ياك معطلة اختي، انا نبقى هنايا حتى العشية، انا ما عنديش مشكل. ولكن انت اللي زربانه. انا اختي جاتني الفكرة من وسط النهار زعما، وديك الساعة بلاني لها اختي قبل. فطرنا وما نعرفش. انت اخوتي ما دير خير ما يطرى باس. اخبارك ان الواحد يوقف نهار صافي حتى مرة اخرى. Welcome to Sorrento. زوينة هاد اللقطة، زوينة هادي والله حتى زوينة. ما كنبغيش نشدها لان ما كتبغيش تبان في اليوتيوب، ولكن راه كتصور حدايا. وطلقي يلا يلا اختي. شنو قلتي؟ ما كنبغيش نشدها ولكن ما كنبغيش نشدها لان ما كتبغيش تبان في اليوتيوب، هي اصلا ما كانتش كتبغي تبان حتى في تيك توك، حتى في stories ما كتبغيش تبان، ولكن راه كتوقف حدايا. وعليكم السلام. قلت لك انتقمتي مني اليوم، وطلعي الا بغيتي طلعي، طلعي يا بنتي. اكتشفت بلي انا sportive. ايوا يا خوتي انا راني sportive، راني sportive الخوت. دابا كيف ما كتشوفوا انا مبدله حوايجي، علاش؟ لانه غادا ندير واحد shooting مع واحد المطعم مغربي، غنوريكم الفيديوهات. اختاريت انني نلبس الكسوة هاد المرة، ما درتش معاها الكمام ديالها، فضلت ندير شي حاجة كرونه بوردو ند. Allora, mi sono scordato di fare il tuo ingresso, quindi ora facciamo il tuo ingresso. Il tuo ingresso sarà da qui, proprio vicino. Fammi senza fare quello che devi fare, fammi vedere i movimenti che fai. Esatto. Non lo fare da me. Lo mantieni su. Ok. Seduto? Sì. Meglio. سالينا التصوير، وفاش غادي يصيفطوا لي التصاور غنحطهم في الانستغرام ديالي. من مدة.